تعرفوا على شقيقات الفنانة السورية سحر فوزي والشهيرة بدور أم بشير في مسلسل باب الحارة، وشاهدوا زوجها وأبنائها ومعاناتها من وراء في أحبالها الصوتية ومعلومات لا تعرفونها عنها. ولدت سحر فوزي في تاريخ 19 يونيو عام 1962 في العاصمة السورية دمشق لعائلة دمشقية محافظة، لذا وجدت فوزي بعض الصعوبات في بداية مشوارها الفني في أن تتقبل بيئتها وعائلتها أن تحترف التمثيل. وبالرغم من تلك الصعوبات حظيت سحر فوزي بدعم والدها الذي كان موسيقيا، وقدمت أول أدوارها وهي طالبة في الثالثة ثانوي، والبداية كانت بأدوار صغيرة ثم بدأت تزداد مساحة هذه الأدوار مع استمرارها في الفن. والبداية الفنية لسحر فوزي كانت من خلال العمل التاريخي فيروز والعقد، وانضمت سحر فوزي إلى النقابة الفنية السورية في تاريخ 20 إبريل عام 1987. عمر الفنانة سحر فوزي في العام 2021 هو 59 عاما. برجها الفلكي هو برج الجوزاء. شقيقة الفنانة السورية سحر فوزي. وطريق الفن كان ممهدا في البداية للفنانة السورية سحر فوزي بسبب جمالها اللافت، لكنها استطاعت أن تثبت أنها صاحبة موهبة فنية قادرة على تقديم كافة الشخصيات البسيطة والمركبة، الإيجابية والسلبية، رغم أنها لم تدرس في المعهد العالي للفنون المسرحية مثل غالبية أبناء جيلها. الفنانة سحر فوزي كانت متزوجة من المخرج المسرحي فيصل الراشد، ولديها من الأبناء سومر الراشد الذي درس الإخراج ورام الراشد، والتي احترفت التمثيل بدعم من والدتها. وعملت سحر فوزي في المسرح كثيرا خصوصا في المسرح العسكري مع زوجها السابق المخرج المسرحي فيصل الراشد، وقدمت إلى جانبه عروض في المحافظات والأماكن النائية في الريف السوري. وتحدثت سحر فوزي مؤخرا في لقاء لها عن اشتياقها وافتقادها لابنها سومر الذي يعيش خارج سوريا، وكيف يتعاظم هذا الشوق مع مرور الأيام والسنين، كما وكشفت أن أهم عامين في حياتها هما العام 1990 والعام 1994، فخلالهما أنجبت ابنها وابنتها. وتعتبر الفنانة السورية سحر فوزي أن العام 1995 هو عام دمار حياتها، حيث وقع الطلاق بينها وبين زوجها المخرج السوري فيصل الراشد، وكانت التجربة قاسية لكنها خرجت منها أقوى بأضعاف مضاعفة. شقيقة الفنانة السورية سحر فوزي. وفي العام 2006 كانت فوزي على موعد مع الشهرة العربية، وذلك عندما شاركت في مسلسل بيئة الشامية الشهير باب الحارة، وجسدت خلاله شخصية أم بشير زوجة فران باب الحارة أبو بشير مع الراحل حسن دكاك لمدة 7 أجزاء. ابنتها راما الراشد والتي احترفت التمثيل بدعم منها شاركت في مسلسل باب الحارة بشخصية هدى وطاحون الشر ومسلسل طبق البنات، كما وبدأت مسيرتها الفنية وهي طفلة، وذلك في العام 1999 عندما قدمت دور في مسلسل دنيا. وتحظى سحر فوزي بمحبة غالبية الوسط الفني السوري، فهي حريصة على إبقاء الود متصلا
ودائما ما تبادر بالسؤال والاهتمام عن زميلاتها وزملائها الفنانين والفنانات. أما صديقتها المقربة في الوسط الفني فهي الفنانة السورية سلمى المصري، وتجمعها صداقة أيضا بشقيقتها الفنانة مها المصري. وفي العام 2012 نجت الفنان سحر فوزي من حادث سير مروع، حيث انقلبت بها السيارة وتحطمت تماما، لكنها خرجت سليمة ولم تصب بأذى. وفي العام 2019 أجرت فوزي جراحة دقيقة في أحبالها الصوتية لإزالة التكتل على الأحبال الصوتية. وعاشت فوزي أياما مريرا بعد أن اكتشف الأطباء وجود هذا الورم، حيث كان هناك شك بأن يكون ورما سرطانيا، خاصة وأن السرطان أصاب والدتها وشقيقتها وابن شقيقتها، لكن بعد إزالته تبين أنه تكتل حميد. وعانت الفنانة سحر فوزي لمدة عام كامل من التنمر بسبب التغير الذي طرأ على صوتها بسبب هذا التكتل، ويظهر هذا التغير جليا في مشاركتها في مسلسل سلاسل ذهب. وكان لسحر فوزي عدد من التجارب السينمائية، نذكر منها فيلم صباح الليل في العام 2008، والفيلم القصير خلف الأسوار، وفيلم الخوافي والقوادم في نصرة الإسلام في العام 2009، وفيلم رسائل على الهواء، وفيلم حديث بعد منتصف الليل في العام 2010، وفيلم غرفة سمير في العام 2011. وشاركت أيضا في عدد من المسرحيات الهامة، منها شقائق النعمان، كاسك يا وطن، ومسرحية ضيعة الحب، ومسرحية زوجي خارج المنزل. وكانت لها مشاركات في الإذاعة، أبرزها المسلسل الإذاعي حكم العدالة، وظواهر مدهشة، وشمس العرب، ومسلسل قصة في تمثيلية. وللفنانة سحر فوزي تجارب في الدبلجة الصوتية للمسلسلات التركية للعربية، وأبرزها الأوراق المتساقطة، عشق وجزاء، سنوات الصفصاف، وزهرة القصر. وتم استبعاد سحر فوزي من مسلسل باب الحارة بدءا من الجزء الثامن بسبب تعامل المنتج مع الممثلين من باب الاحتكار وفقا لأحاديثها الصحفية. عادت الفنانة سحر فوزي لمسلسل باب الحارة الجزء 11 من جديد بعد غياب استمر ل3 أجزاء، وهو العمل الثالث الذي تشارك به فوزي هذا العام، حيث شاركت في المسلسل الكوميدي الاجتماعي بنات الماريونت، والمسلسل البوليسي التشويقي لا حكم عليه.